فقلت اجى وقت الفراق وطفى نور البيت، يا مارد كبدي انت وحيلي ظل مهدود. من افوت المسجد يسالوني ابوي عليك، من بيت الله حسانه وقع عامود. الله. يا من فدوى لعيونك رد لي لو لحظات، وشمك شمة موادع يا ابويا العود. ما تنشف دمعتي لو بعد قرني ظلت حرقنان عليك يا الشادود. الله. ما شايف قبل واحد يموت وقوف، انا ادري اللي يموت على الارض ممدود. الله. تعالوا خل احطك وسط هاي العين، مو تجبرني خليك بوسط تابوت. الله. كل لحظة بغيابك كانها 10 سنين، كنت محسب تزفني قبل ما تموت.